السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محاضرة اليوم بنشتغل نظام تكييف مركزي. بتكون محاضرتين أو ثلاث، بنقسمها ثلاث أجزاء. الجزء الأول بنتعرف فيه على الهاب 6.2. نزلت لكم فيديو على التثبيت وكيف تحملوه، رفعت لكم في الدرايف. بيكون معانا مشروع مبنى حكومي زي ما انتم شايفين، عدة مباني. طبعا هنا سكن للموظفين، كله غرف نوم مع مغسلة، غرف نوم منفصلة مع حمام. هنا كوريدور أو بلكونة. طبعا هذا الجراوند فلور، ده يكون دور واحد فقط، دور أرضي، وهذا مسقط الروف. معنا مبنى ثاني اللي هو المبنى الإداري، كله مكاتب ممرات، ونفس الشيء جراوند فلور أرضي وروف. طبعا يعني المكاتب ممكن نحن نستخدمها سبليت أو كونسيلد سيستم. غرف النوم برضو ممكن نحن نستخدم لكل غرفة كونسيلد يونت، بحيث يكون لها ثرموستات منفصل وتحكم منفصل. وبرضه ممكن نحن نستخدم للأوفيسز باكج يونت، بما أنه الأوفيسز أوكيبايد بنفس الوقت، يعني مشغولة بنفس الوقت وقت الدوام، تكون كل الأوفيسز موجود فيها الموظفين، فممكن نستخدم باكج يونت بحيث يكون كأنه زون واحد. ولكن بما أنه مبنى حكومي وما فيش معانا المبنيين هذون فقط، في عدة مباني مجاورة، في مباني 4-5 دور، فممكن نحن نستخدم تكييف مركزي ونفعل لكل غرفة نعتبرها سيستم منفصل، فان كير يونت. هنا نعمل له اير هاندلنج يونت، هنا اير هاندلنج يونت بدل الباكيج، تكون متحكمة بالزون كامل. فبدأ يكون هذا المبنى زون، هذا المبنى المنفصل اللي هو البرير، وممكن زون أو 2 زونز. وهنا نفعله ايش؟ لكل غرفة زون منفصل، عشان كيفها بثرموستات، تكون كل غرفة منفصلة بثرموستات منفصل، مش كل الغرف اوكيبايد بنفس الوقت. فأول حاجة بنبدأ نعمل حسابات الأحمال الحرارية باستخدام الهاب. طبعا ليش بنستخدم هاب 6.2؟ عشان الهاب ما بتقيس يدخل هذا نفس الهاب 4.9 أو هاب 5.1، ما بتقيس يدخل كل غرفة منفصل، ولكن تستورد المخطط نطبعه PDF. تخلي بالك انه لما تطبع PDF انه يكون لما تقيس يعني بالمليمتر الوحدات 350، مش يطلع 0.35، عشان لو استوردت للهاب طبعته واستوردت للهاب يعني بالمتر مش بالمليمتر، ما بيطلعش معك الرسم واضح. الهاب 6 نبدأ أول حاجة نعمل مشروع جديد. الهاب 6 يستخدم الأشري ستاندرد 62.1 للتهوية 2019 آخر نسخة. نضغط هنا البيلدينج تايب. احنا معانا المبنى بيكون استراحة موظفين وجنبه مبنى إداري. طبعا بنبدأ نشتغل على هذا فقط عشان ما يأخذش مننا وقت كبير. بنشتغل على المبنى هذا فقط، وانتم بتواصلوا على مبنى الأوفيسز أو المبنى الإداري. يقول لك هنا ايش نوع المبنى. مستودع، دور عبادة، مكاتب، موتيل، مانيفاكتشرينج، هوتيل. احنا تقريبا غرف النوم، الدور تبع غرف النوم هو المبنى الأول اللي هو استراحة الموظفين، وكأنه قريب للموتيل. الموتيل اللي يكون هوتيل صغير ولكن غرف منفصلة كده، تجي دورين على الشارع. فنختار مبنى عشان يرفق لنا ويساعدنا، بدل ما ندخل خصائص كل سبيس فهو يدخل الخصائص كامل، يعني الإضاءة، كم الإشغال، كم الناس، كم متر مربع لكل شخص داخل الغرف،
هذه كامل هو بيحسب لنا تلقائيا بدل ما ندخل لكل سبيس منفصل. اوكي اوكي. نبدأ اول حاجة نختار المنطقة. طبعا المشروع هو بشمال الرياض بالسعودية. نبدأ نختار المنطقة او الويذر كونديشن. نبحث على اسم المدينة. طبعا مش ضروري تكون متصل بالنت، ممكن نفتح لك الخريطة وكذا بدون اتصال، بدون انترنت كونكشن. تختار اي محطة. معك محطتين بالرياض بالمطار. خلاص طلع لك القيم. يقول لك ان التصميم على بوينت 4% كولينج. البوينت 4% مثل ما تكلمنا عليه بالمحاضرة السابقة اللي تبع الباكج، وبالهاب 4.9. إن لما نصمم على بوينت 4% معناته إن احنا نصمم على الماكسيمم كونديشنز، وممكن ما يوصلش درجة الحرارة، ما توصلش ل44 مثلا بوينت 7 الدراي بالب والويت بالب 19.3 إلا يوم ونص بالسنة. فممكن نحن نخليه مثلا 1% ونصمم على 43 الأمبيانت ديزاين دراي بالب تمبرتشر تكون 43. ممكن نصمم لو أهم فاكتور بالنسبة لي وقت التصميم يعني أو متطلبات المالك إنه نخلي النظام يعني أكثر حاجة اقتصادي، فممكن أن نصمم على 2%، 43.1. وإحنا خلينا بالوسط 1%. بالنسبة للتبريد أخذ معظم أيام السنة 99.6% من عدد ساعات السنة اللي بتحتاج هيتينج. تمام. خلاص. نجي نشوف هنا يقول لك extremely hot and dry. حار جدا وجاف المناخ، فبني أخذ بالنا علشان نعمل هيوميديفيكيشن لما نختار السيستم. هنا دراي هوت. الهيوميديفيكيشن بيزود ترطيب الجو عشان يزيد نسبة الرطوبة. خلاص بعد ما ندخل الويذر نفس الهذا الأول، ولكن في اختلاف هنا بالنيو بيلدينج أو البيلدينجز. بالهذا الأول ما كنا نحن نفعل البيلدينجز، كان على طول ننتقل للسبيسيز هكذا. فهنا بدنا نفعل نيو بيلدينج. نختار نقول له import floor plan drawing، يعني نحن نستورد المخطط، ولا building wizard تبني المخطط. نحن نقول له استيراد المخطط. كم معك المبنى؟ هل هو دور واحد أو عدة أدوار؟ مبنى مثلا معك برج 5 6 دور، تختار هذه multiple levels، تختار عدد الأدوار، لكن احنا معنا دور واحد. جريد هل هو فوق سطح الأرض ولا معك بيزمنتس؟ لو معنا بيزمنت تحت الأرض نفعلها هنا عادة مثلا سنجل بيزمنت أو مالتيبل بيزمنت، هذه تكون مشاريع الأبراج 5 4 6 دور، وكل معك 1 بيزمنت أو 2 بيزمنت تجي تحدد عدد البيزمنت من هنا. لكن احنا قلنا مشروعنا فوق الأرض جريد بنستخدم. خلاص فينيش. يفتتح الآن النافذة تبع البيلدينج بروبرتيز. تسمي البيلدينج مثلا بيلدينج 1. هل معانا سقف ساقط أو لا؟ كم ارتفاعه مثلا؟ احنا هذا المشروع هو ارتفاع الدور الأرضي، الدور هذا اللي إنشاء عليه 4 متر، والسقف الساقط 3 متر و400، يعني سقف الساقط 600. ارتفاع النوافذ 900.14 914 ملي، يعني 0.9 متر. نخليها ديفولت. الفلور بلان ايميجز ممكن نحن نستورد المخططات كصور او كبي دي اف. انا قد طبعتهم بي دي اف. لو تشوفون طبعة ثانية بس عشان تشوفوا كيف تطبع اللي مش عارف اوامر الطباعة. كتر البي برنت، تحدد له الطابعة، وتوكد بي دي اف جنرال دوكيومنتيشن، تحدد مقاس اللوحة، ناخذ A3 هذا العريض.
تقول له هنا fit to paper center the plot، تجي تفعل display، تختار الأخير window، تجي تحدد مثلا كده حتى لغاية تحديد هذه plot object line weights، لغاية تثبيت لغاية تحديدها. اختار هنا wire frame preview نخطط، ممكن بس نختار ويندو جديد، نختار من الركن المبنى للركن بريفيو. تمام اوكي. نحفظ مثلا بأي مكان بسطح المكتب، نسمي building 1، ground floor، save. الآن نطبع. بعد ما ينطبع خلاص تجي تقول له استيراد، تدخل النافذة الثانية فلور بلان ايميجز، تختار قلنا PDF، بيطلع لك هنا المخطط، تضغط على مرتين، بعدين تجي تضبط السكيل كيف تضبطه. تجي المخطط الرئيسي وتشوف أي بعد معلوم، مثلا بدروم 6، تأخذ العرض كم 3 متر أو 3400 ملي، تجي هنا بدروم 6 تفعل set scale sketch، تختار تدخل 3400 ملي، صار له موافق، قال لك يعني السكيل الآن ضبط. اوكي. بعدين تختار برضو تتأكد من اتجاه الشمال من الاورينتيشن تبع المبنى. الآن المبنى مش محدد لنا المعماري وين الاتجاه الشمال، فبنعتبر هذا الاتجاه الطبيعي، اتجاه الشمال شرق غرب جنوب، ونخلي على ما هي هنا. لو كان مختلف ممكن أنا أضبط الاورينتيشن، تدور البوصلة أو كذا، ولكن احنا بنعتبره أب نورث أب. السكيل السكيل انضبط، نجي نتأكد بس. أربعة بوينت 5 متر. تمام، سكيل جاهز. اوكي. بعدين تجي الليفلز، تقول له choose level، اختار الليفل اللي اشتغلنا عليه، بعدين تروح جهة الوولز والروفز، بعدين تبدأ ترسم هنا. نبدأ نرسم من الجدران والتقاطعات، ندخل خصائص الجدران، ونعمل الأبواب الخارجية الشبابيك الخارجية اللي بتجيب لنا هيت جين أو حمل حراري.
نضغط على هذا سبيس واحد، فيعني انه ما رسمش هذا الخط او الجدار، نوقف له فوق. تمام. لو ضغطت دبل اسكيب وترجع تضغط على الخطوط تتأكد من السبيسات. تفعل جدران لكل غرفة مثل ما بالمخطط. والله أنا خلصنا هذا المبنى. سويت جدران حوالين كل سبيس منفصل. تجي أن تتأكد مثلا هذه الغرفة تمام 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 تمام، الكوريدور كله تمام. شوف هذا، ناخذ لي الغرفة هذه مع المدخل فغيرها بس. تجي تضغط على الخط تشوف انه مش متصل للأخير، توصل للأخير. تجي تضغط على هذا المنفصل. برضه هنا المدخل، شوف وين الباب الدخول، فهنا كأنه مظلة، فتعمل تضغط على هذا الخط تحذفه. شوف كده تمام. هذا الخط برضه ديليت شابر، هنا تحذف الخط الخارجي، ضغط عليه تحذف. تمام. الآن نرجع هنا. عادة نبدأ نعمل الجدران الخارجية. بعدين نبدأ بالفواصل. الحمام بنعتبره منطقة غير مكيفة، فناخذ سبيس منفصل. خلاص، وهكذا بقية الغرف. الآن خلاص خلصت أحدد الوحدات أو الغرف. كل غرفة منفصل، كل حمام منفصل. تأكد هل فعلا كل زون أو كل سبيس منفصل عن الآخر. هنا المفروض يكون مع الكوريدور، نحذف هذا. وهذا بيكون مفتوح، بيكون مفتوح ما فيش جدار. وهكذا. خلاص الآن نرجع نسمي الغرف. نسمي كل سبيس، تضغط عليه نسمي كل سبيس عشان بالتقرير الهاب تعرف السبيس هذا ايش اسمه. برير روم، ريسبشن، كوريدور، ليفينج روم. برير روم، سيف، ريسبشن، كوريدور، ليفينج روم، بدرون زيرون،
تويليت أو باثروم 01، وهكذا لكل الحمامات غرف النوم بقية الغرف اللي ما سميناها. والآن بعد ما سمينا الأماكن كامل، سميناها حسب مخطط الأوتوكاد: كيتشن روم، سيرفيس روم، داينينج روم، ستدي روم، تويليت، بابليك تويليت، كوريدور. هذا السبيس بيكون اكسبوز، الجاردين هذه الحديقة بتكون مفتوحة للخارج ومعرضة للشمس، يعني الروف بيكون حوالين هذا. والغرف أو غرف النوم سميناها من 1 إلى 20 الموسم. الآن نجي نحدد الجدران، نقول له الجدران، يعني نختار الجدران الداخلية، الجدران الخارجية، البارتيشنز، وبعدين نرجع نختار الكونستراكشن تبعها واليو فاليو. الجدران تجي تعمل assign، إذا ما طلعش معك حاجة air walls default ما تستخدمهاش، يبدأ على edit group، وبعدين على add سمي هذه 3 مثلا exterior wall، exterior walls، و4 نسميها partitions أو interior walls. close تجي تفعل assign، تختار exterior wall، تبدأ تحدد على الجدران الخارجية. طبعا هنا بيفعل لك موديلينج، بالها بيفعل موديل، يجيب مخطط 3D، يفعل مخطط 3D. وبعدين نحدد الجدران الداخلية، نتأكد بس من الخطة. هنا ما فيش جدار، ما سويت انه في جدار، والباب الخارجي من هنا بس نعدل هذه اسكيب، نفعل اسكيب مرتين عشان نخرج من الأمر. نختار هذا الجدار نزيله، برضو نعمل جدار جديد، نعمله من هنا لهنا، نحذف هذا. خلاص الآن السبيس، نرجع للساين اكستيريور، والله هنا والله وهنا وهنا، والانتريور هذا قانون بيكون اكسبوزد، فنحدده انه جدار خارجي. باقي معنا هذا الجدار الداخلي. خلاص نرجع نحدد هذه كده لكل الغرف بتواصل. كده بعد ما انتهينا من التحديد الجدران الداخلية والخارجية عندنا الساين، خلاص ننتقل للأوبننجز. الآن بالأوبننجز نجي نضيف الأبواب والنوافذ. طبعا ما يضيفش غير الأبواب والنوافذ اللي تكون اكسبوز، يعني للجهة الخارجية أو معرضة للشمس، بينما الأبواب الداخلية والنوافذ الداخلية ما يضيفهاش أو ما في داعي أصلا نضيفها. ممكن نختار نوعين من الويندوز، هذه نسوي نحذفها، نضيف باب ومعانا سكاي لايت. نتأكد بس من النوافذ اللي بنستخدمها.
مع النوع الأول 3250. العرض تبعها معنا نوع 1450 أو 1400. اشتريتها 1450 متوسط أفريج. بالنسبة لغرف النوم كل النوافذ متساوية 650. ايدنتيكال 1650 1650. لهنا الحمامات متر. أي نوافذ أخرى اللاوندري غرفة الغسيل أكبر. نجي نضيف النوافذ. النوع الأول قلنا 1250 نخلي الارتفاع متساوي. النوع الثاني 1500 أو 1450 الخاص بالاستراحة. بدنا نضيف نوع غير أو نوع جديد 750. والله خليها 700. باقي الباب الأبواب نتأكد منها. الأبواب الخارجية زي ما تكلمنا 50. برضو هذه بتعتبر أبواب خارجية اللي بالغرف. ثلاث أنواع من الأبواب. الأول عرضه 1200 نخلي الارتفاع ثابت. بدنا نضيف باب بيكون عرضه 1000 أو 1600. 1000 كم كان 1400. الباب الدبل سلايدنج. كان معنا أبواب الغرف كان 900. باقي معنا نوافذ من الجهة هذه 1000 مع النحو 1200 1400. تسعمية. خلصنا نضيف عليها إضافة. نبدأ النوع الأول يحكم حمامات
عفوا بس طلع. نرجع للأوبننج هاد ممكن نخليها كوبي. أو كتر سي كتر في. والأبواب قلنا الأبواب هذه 4 تسمية. الأبواب الخارجية 1400 و1200. هنا 1400. النوافذ اللي هنا 3150. وهكذا بقية النوافذ بقية الأبواب. بالنسبة لهذا الباب 1200. الأبواب هذه بتكون كامل تسمية. الباب هذا 1400 أو ما في جانب إلا في جانب على هذا الباب عشان يكسبوز. هذا يفعل 1400 تقريبا أو 1200. بعد ما أضفنا كل النوافذ والأبواب الخارجية نكسبوز. طبعا إذا معانا نفس هذه النافذة كذا عليها شريحة حمراء نعدلها قاطع بالجدار. نقدر الآن نفعل ال 3D. هذا الأوبننج نفعل 3D يظهر معنا المبنى
أو الموديل ب3D بهذا الشكل. معنا بصالة هنا نعدله. بالضبط كده. خلاص الآن نغلق، نروح للسبيسيز. الآن البيلدينج جاهز. إذا عاد معنا عدة مباني، مثلا المبنى الثاني الجراوند فلور بلان تبع الادمنستريتيف بيلدينج أو المبنى الإداري، ممكن نضيفه هناك بيلدينج جديد نيو بيلدينج، نضيف السبيسيز كامل مثل ما أضفنا لهذا البيلدينج. إذا في مثلا برج بعدين 4-5 دور جنبهم تضيفه بهذا الشكل. الآن نضيف السبيسز للبيلدينج الأول، نضغط مرتين سبيسز أي حاجة ديفولت سبيس موديل أو موتيل أو استراحة موظفين. نختار الاسوسييتد بيلدينج المبنى المتعلق في هذا السبيسز للبيلدينج 1. نعمل سبيسز. خلاص قابلنا كل السبيسز اللي حددناها وسميناها. معانا لو تشوف معانا unnamed space unnamed space unnamed space 3 unnamed space. أتأكد بس وين هذه الغير مسماه عشان بعد ما تعمليش مشاكل بالسيستم وبالحسابات، لأنه هذا ما يحسب إلا لما يكون معك كل السبيسز موجودة. ممكن نلاقي هنا أو للليفلز لا هنا تقول لوكيت وين الانيمد سبيس، هذا غير المسمى، هذا المفروض من 10 وهذا 9. وين الثاني لوكيت النيم سبيس. يمكن نسميه كوريدور نار.
خلاص الآن كل الأماكن المسمى أو كل السبيسيز لها names. نحفظ نروح للسبيسيز. نبدأ نختار هذا كامل نفس الهاب، نفس التبويبات اللي كان بالهاب، ولكن ممكن نختار على مثلا فنتيليشن لحاله أو اختارها كامل وبعدين تحرك هنا تتنقل بينها، لكن أفضل إن نعمل show all deselect الفنتيليشن، تدخل فنتيليشن منفصل مثلا. معك الحمامات كامل خليها user defined وفعل direct exhaust. خلينا ناخذ 50 لتر بير سكند من كل حمام. direct exhaust من الحمامات ما نجيب له fresh air من الخارج، ولكن ناخذ منه direct exhaust 50 25 يعني بين 50 إلى 75 CFM. يعني ناخذ 50 لتر بير سكند أو 35 لتر بير سكند. ناخذ 35 حسب الكود السعودي، الكود العالمي الميكانيك كله يغلق 35 حمامات أو بين 25 إلى 75 CFM. هذا أكثر ما يهمنا بالحمامات، نحن ندخل بس الدايركت اكزوست. خلاص الغرف تقدر تختارها من هنا، الأوتسايد اير ريكويرمنتس، تختار السبيس تايب بدروم، نختار ريست روم لغرفة راحة. نلصق على كل غرف النوم.
والبراير روم. ممكن نشوفها من هنا بالضبط، مش عارف أنا الآن وين، ولكن ممكن انتم تشوفوها. أو نختار غرفة مشابهة للبراير روم، مثلا الإكسرسايز اريا أو فاميلي دايننج جيست روم، بحيث أن تكون غرفة فيها كثير من الناس عشان حمل التهوية. ببليك تويلت، فيه 4 حمامات، الواحد 25، يكون مياه دايركت اكزوست. بعد ما حددنا كل الأنواع، خلاص الروم تايب هو يأخذ، أو السبيس تايب هو يأخذ على طول من 20/2019 الأوتسايد اير ريكويرمنت، كم لكل شخص، لتر بير سكند، كم لتر بير سكند لكل سكوير متر، وهكذا. بعدين نبغى تحديده، نحدد اللايتنج، overhead لايتنج،
بنشوف الحمامات مش عامل. ما يهمناش الحمامات، من الغرف، غرف النوم مش عامل، عشان احنا اخترنا هنا فقط السبيس تايب بالفنتليشن بس. هنا نختار بيحسبها على طول، نختار الريست روم، غرفة راحة. مش عارف ليش معتبر المكان اوفيس، بالرغم ان احنا اخترنا بالبداية تقريبا اخترنا ايش، اخترنا موتيل صح. جيست روم، نوضح السكوير متر، طبعا حسب الكود السعودية يقول لك تعملي 10 وات لكل سكوير متر، ولكن خلاص احنا بنستخدم هذا حسب أشري أدق. نستخدم أشري 90.1 اللي هو حفظ الطاقة. ستة بوينت ثمانية ريستروم، خلاص نختار الريستروم فوق بيس لكل غرف النوم. الستدي روم ممكن نعتبره كمبيوتر روم. طبعا المفروض ان احنا نختار هذا مبنى منفصل، وهذا مبنى منفصل، building 1 building 2، عشان نختار نوع المبنى الأول اللي هو استراحة مثلا، والمبنى الثاني اللي هو موتيل أو غرف نوم. برضه زي ما انت شايف حسب الإضاءة لكل متر مربع، اللايتنج تايب سكيجوال، اختار السكيجوال حسب الكود حفظ الطاقة. الدي لايت كنترول 500 لوكس. التاسك لايتنج عاملنا لكل الغرف. الكتريك اكوبمنت، شوف حسب نوع السبيس، مثلا عندنا كمبيوتر روم عامل 115 واط لكل سكوير متر بالستدي روم. occupants 23.2 سكوير متر لكل شخص. dining area 9. الجست روم 9.3 سكوير لكل شخص. food preparation، العبادة وين البرير روم، غرفة الصلاة، برير روم 39 شخص أو 39 متر مربع، 9.3 سكوير لكل شخص. قلناها قليل مثل لينوس. infiltration، عامل قيم الانفلتريشن. عندها صفر كل، على ان المبنى تايت، يعني كيف تايت، ان المبنى ما فيش شحن الهواء، الابواب ما فيش كراكات، ما فيش حول النوافذ او حول الابواب.
خلاص الآن نقسم الزونات، نختار الزونات، بنعتبر هذا المبنى زون. طبعا هو يبدأ يجيب لك هنا ال unconditioned space أو unassigned spaces، نبدأ نحدد ال unconditioned spaces. ال unconditioned spaces دي بتكون الحمامات كامل. النمر هذا برضه نختاره unconditioned. هنا public toilet unconditioned، هذه unconditioned exposed garden. بعدين نضيف زون جديد، شوف انه يلونه بلون جديد. نفعل مثلا الكوريدور مع هذا الجزء هذا كامل زونة منفصلة، نسمي الزون بدل ما زون 1 نسمي ريست اريا 1. نضيف زونة ثانية مع المطبخ لتكون نضيف زون ثالث. زي ما تكلمنا ان كل غرفة نوم بتكون زون منفصلة. وهكذا لكل الغرف. حددنا كل الزونات، كل غرفة نوم زون منفصل عشان يكون التكييف فيها ثرموستات منفصل. في شخص يريد يطفي المكيف يشغل المكيف، تمام. هذا دائما بالفنادق دائما كذا، كل غرفة نوم منفصلة تكون سبيس منفصل. يعني المكاتب عادة تخليها زونات مجتمعة كذا، أو تقسم الدور زونين حسب إشغالات المكاتب المنفصلين. غرف الاجتماعات اللي ما تي غرف الاجتماعات والدراسة والمكتبات اللي ما يتم إشغالها إلا أحيانا تفعلها زون منفصل. حمامات public toilets مناطق مكشوفة الآفاق دائما نخليها unconditioned space. خلاص الآن نروح الاسمبليز. ممكن تعيد تسمية مثلا، تعيد تسمية الزونات هنا بدروم كذا وكذا كذا، ولكن ما عاد في داعي خلاص، وبس عشان نسهل على ننتقل إلى الهاب كان. الآن نجي الاسمبليز أنواع الجدران. الاكستيريور رول، الكونستراكشن احنا مش محددين كونستراكشن مثل ما قلنا أمس لما تكلمنا على كود ترشيد الطاقة، إنه معانا كم قيام للأماكن غير السكنية. هذا المبنى سكني، المنطقة 1 للرياض، فنستخدم 0.454 للجدران، للسطح 0.272. نجي هنا عند الجدار
الخارجي طبعا 0.435 خلاص مقبول على طول. نختار برضو الجدران الداخلية. عشان انتقل معانا ال overall value، ولكن مساحتها كبيرة زي الطبقات الجبسون بورد. تمام مقبولة برضه. أما أكثر ما يهمنا الجدران الخارجية اللي بيكون عليها حمل كبير. أما دي بارتيشنز ما بيكونش يعني هي تفصل مناطق مكيفة عن مناطق مكيفة. الروف قلنا كم الروف 0.272 0.217 تمام. ممكن نقلل الانسوليشن 0.273 تمام. سيلينج نخليها ديفولت. سلاب فلور اون جريد نخليها ديفولت برضه. الويندوز والدورز. الويندو هنا هو قبلنا موجود بالجدول لكل المناطق المناخية 1 2 3 للسكني. اليو إذا كانت مساحة الواجهة أقل من 40%، النوافذ هي مساحتها صغيرة أقل من 40%، فنخليها 2.89. نفعلها بكل النوافذ. القدرة الأبواب خليها 1 خشب أو بيج دور. اوكي خلاص الآن نروح سيستمز. قبل كان ما يكون معنا سيستمز لكل زون بنعمل سيستم. يعني السيستم الأول بيكون AHU 01. نختار Shelter Air Handling Unit CAV Single Zone. نختار المبنى موتيل Ventilation، نقول حسب أشياء الفنتيليشن. Central Cooling تمام. Shelter Central Heating نخلي Electric Resistance Supply Fan Duct System Duct Leakage 2%. الزون كومبوننتس نفعلها زون 1 أو rest area.
ثيرموستات خليه ديفولت أو 23 25. سبلاي تيرمينالز نقول له هنا حسب 20 ال air distribution effectiveness. terminal type diffuser نخلي هذه 0، هذه متأثرش معنا غير بال VAB. هو بيقارن بين القيمة حق 20 بين القيمة هنا، بختار الأكبر. الريهيت electric resistance يدافع معنا الريهيت. ثيرموستات سكيجول نختار ديفولت. سايزنج داتا 6.7. طبعا معنا نوعين من التشيلرات. النظام الأول يكون فارق درجة الحرارة بين السبلاي والريتير 5.6، والنوع الثاني تقريبا 4 درجات 4 كلفين، والنوع الثاني 5.6. هنخليها الديفولت. اوكي نعمل السيستم الثاني AHU 02. ممكن احنا نفسخ هذا دوبليكيت بس نغير الاسم 02. نروح للزوم نعمل الزوم الثاني. اوكي مع الزونين اللي بيكونوا هنا الآن. هنا كل واحدة كل غرفة نوم نعتبرها زون منفصل، نستخدم لها فان كويل يونت. فان كويل يونت منفصلة. الاير هاندلنج يونت عادة تكون كبيرة أكبر من الفان كويل يونت. الفان كويل يونت الغرف الصغيرة غرفتين 3 صغيرة تكون نفس الوحدة الكونسيلد، ولكن يتم بدل ما نربطها بالوحدة الخارجية بنحاس يمر داخل فريون نربطها مع الشيلر بماسورة سبلاي فيها ماء تشيلد وتر بارد، ويدخل داخل الكويل يبرد الهواء ويرجع بتشيلد وتر ريتير. ماسورة سبلاي مع ماسورة ريتير ماء بارد. فهذه بتكون FC فان كويل يونت 01. نقول له تيرمينال يونت، نختار تشيلد وتر أو 2 بايب فان كويل يونت. هل دايركت فنتيليشن ولا اير تو تيرمينال انلت؟ يعني كيف الفنتيليشن اير دايركت سبيسز ولا دايركت فنتيليشن؟ بدل ما نفعل نظام فنتيليشن منفصل بما أن الغرف تفتح للخارج على طول، فنعتبر أن الفنتيليشن والتهوية بتكون تدخل من الشبابيك أو من الأبواب وقت فتح الأبواب وغلقها. ولكن إذا كان مثلا فندق عدة أدوار مع غرف نوم لداخل كوريدور مع كوريدورات كثيرة، عادة نفعل إيش؟ نفعل الخيار اللي هو air to terminal inlet. تصمم وحدة فنتيليشن خاصة تكون air handling unit بالروف، ينزل دكت لقدام كل فان كويل يونت يجيب له نسبة من الفريش 10% من سبلاي 5% 20% حسب الأشري requirements. الزون components نقول زون 10 تمسات خليها 23 والأن occupied، يعني لما ما فيش حد
تشتغل الواحدة عند 25 و 26. ممكن نعمل 5% كسيفتي فاكتور، نفعل السكيجول، نفعل دبليكيت 20 مرة، نروح نغير. اوكي، وهكذا تعمل دبليكيت 20 مرة، تغير الزوم، تغير خلاص. الآن بعد ما أضفنا، عملنا فان كورينت أو وضفنا كل غرفة نوم كزون منفصل، خلاص الآن السيستم عندنا جاهز. شوف بالنظام هنا بالهاب 6.2 ما يرضيش، يعني ما يرضيش يعمل التقرير خلاص لما تجهز السيستم. لكن احنا بالهاب الأول 4.9 و 5.1 ممكن تفعل التقرير لنظام منفصل، HU02 فان كورينت، أي نظام تضغط عليه أو سيستم تفعل من هنا تعمل التقرير. ولكن الآن ما يطلعش معك التقرير لما تخلص، فلازم نبدأ نضيف بلانت شيلر، بعدين نضيف الترناتيف. نجي هنا البلانت بيكون معنا شيلر 01 مثلا الخاص بالمبنى هذا، جنريت شيلر ووتر بلانت، تمام. أو نفعل شيلر بلانت. السيستم اللي نضيفه نحدد عليهم كامل، نقول له add، اوكي. نروح للالترناتيف، نضيف الشيلر، السيستم كامل نضافه. اوكي، خلاص طلع معنا علامة التقرير. ماشي نشي نحدد العين كامل، طبعا ما برضاش يفعل للنظام أو عدة أنظمة غير البقية، لازم نختار الأنظمة كامل. عشان ما ناخدش وقت بنقول له system sizing summary والزون sizing summary، ventilation summary منحتاجوش، system heat balance منحتاجوش، system psychometric منحتاجوش. نقول preview. إذا معانا أي غلط بتظهر عندنا هنا. سبعة وأربعين ورقة، نعم. إذا معنا أي غلط الآن بيظهر لنا هنا إيش الأغلاط بالضبط. طلع معنا errors were found while presenting to run calculations. would you like to generate a report؟ okay. نقول ال wall missing، wall assembly is missing default، wall assembly is missing، wall assembly is missing exterior wall، hot water coils in air system have no source. لكل الأنظمة بالرغم ان احنا اخترنا ايش electric resistance، ولكن
نرجع نشيك عليها، ممكن اتغيرت. هنا بدل الهارد روتر نغيره الكتريك ريزيستنس بكل السيستمز. كوماند داتا الكتريك ريزيستنس. خلاص الآن بعد ما عدلناه كامل نروح نطبع التقرير من جديد الالترناتين. باقي معنا غلط. All assembly is missing default space model.
غلط فوقنا هنا إنه محددناش على الجدار الديفولت ايش نوعه، فاحنا ممكن ناخد الديفولت والتو. اوكي خلاص. الآن بس بياخد وقت عادة الهاب 6 أول ما تتبع التقرير لأول مرة ياخد وقت كثير، وبعدين خلاص إذا عدلت حاجة تجي تطبع تقرير لكل سيستم منفصل ما ياخدش وقت كبير. وبنناقشها نتيجة التقرير بنناقشها بالمحاضرة القادمة ونصمم عليه التشيلر والدكتينج بالمحاضرة الثالثة إن شاء الله. وشكرا، إن شاء الله تكونوا استفدتوا.